عبد الغني خويا، واش راك دير هنا؟ جيت ندير passeport، قالوا لي لازم لك ال F 13 هذيك ولا ال F 12 هذيك. ثم انا نسكن في F 2، قالوا لي لازم تجيب هذيك الورقة هذيك تاع وزاد جد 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 امك. ثم انا جدي ربي يرحمه مات قبل الاستقلال يا صاحبي، ما كتبوش. انا جيت لهنا لقيت هذو تاع تاع شكون هذو؟ هذو قناة تاع الفتنة هذو. تاع الفتنة؟ يحوسوا. قناة الفتنة؟ قناة تاع الفتنة. واش حبوا يديروا هذو قناة الفتنة؟ حوسوا زعما يبدلوا النظام في الجزائر. راهم في غاشي يا صاحبي. شوف الناس راهم يديروا في ال sport، يلعبوا في التنس، يقنيوا وكلش. يا صاحبي راهم مازالوا يديروا في السياسة. وانت ماكش مع السياسة؟ La politique. علاه يا خويا؟ La politique واعرة. علاه يا خويا؟ اخطيك، دخلت حشو كرعيك. والله انت يا اخي تعرفهم كلهم يديروا لنا ال passeport يا صاحبي. والله شاتي ندير ال passeport باش نروح الخارج. اروح نصور نسقسوهم، اروح ندخلوا معاهم، اروح. ما يخلونيش. ما يخلوني، اروح ندخلوا، اروح. قالوا لي انت مواطن غير صالح يا صاحبي. علاش ماكش غير صالح؟ قالوا لي معك صالح في 6 غير صالح. رانا كاع غير صالحين.